اسمي جوديت يهوديت سلامة. بس الأول كنت مزراحي على الاسم الأولاني. جوزي هو اسمه سلامة، شالوم سلامة، يشارلي سلامة. عندي 5 ولاد، 3 ولاد و2 بنات. احنا كنا ساكنين في حارة اليهود، الربع يهودية كانوا يسموه. العيشة كانت قوي حلوة، الكهلة كلنا ويا بعض، وكانوا كمان مسلمين ساكنين معانا، وفي الدور بتاعنا كمان كان فيه مسلمين ونصارى وابتيم وكله. كنا عايشين صفية لبن. كل الأعياد كنا نعيد ويا بعض، ناكلوا ويا بعض. إذا كان في رمضان كنا نعيد ويا بعض، يدونا القطايف واحنا كمان والمسقعة. وفي الأعياد بتوعنا احنا كنا نديلهم المنينة والكحكة بتسمسم. وكنا يعني هم كانوا يخلوا بالهم على أولادنا، على أولاد يعني احنا ما كنا صغيرين، واحنا كمان كنا معاهم. أمي كانت خياطة في البيت، كانت خياط لهم، وهم كانوا يطلعوا كل يوم جمعة ينظفوا لنا كل البيت. وكنا أصحاب قوي كويسين مع كلهم. أنا نقدر نتكلم على مصر الحتة اللي أنا كبرت فيها، يعني 21 سنة خيرة فيها خير. كان واللي خيرها كبير. اللي بيقول لا ما عندوش حق. الناس طيبة. المصري ده راجل طيب. أنا عاوز نرجع نتفسح فيها في الإسكندرية. اسكندرية دي زي ما تقول باريس صغيرة، لما تقول بيروت صغيرة. برد فيها كله، فيها بحر وفيها ناس وفيها شغل وفيها ناس. كل زي بزمان كنا هناك. النهارده ما نعرفش في هناك، ما نعرف. النهارده ما نعرفش، ما نقدرش نقول دلوقتي. اللي يقدر يروح هناك يروح يشوف مصر. القاهرة دي بلد هي مليانة ناس. عندك هناك يا سلام. أنا بنقول مصر هي أم الدنيا. أنا بنقول ايوه ام الدنيا، عشان هي حلوة. عشنا فيها كويس. أعمال يهود مصر في إسرائيل عملوا إيه في 50 سنة من 48 ل 28؟ عملوا إيه هنا في إسرائيل؟ نجحوا في إيه؟ ساعدوا في إيه؟ وعملوا حاجات عظيمة. يعني الحقيقة خسارة مصر خسرتنا. عملنا هنا الحاجات اللي كنا زمان نعملها في مصر. زي تروما גדולה מאוד ליהוד مصر لإسرائيل. مثلا يهودي مصري اتطرد في سنة 56 من مصر، اتعلم واجا هنا، وهو اللي بنى الطيارة من غير طيار، أول واحدة في العالم في سنة 1975. هو اسمه دكتور دافيد هراري. وعلى كده هو ادوله، يعني دولة إسرائيل ادت له جائزة، أكبر جائزة ممكن في إسرائيل، اسمها براس إسرائيل، جائزة إسرائيل. دكتور دودو هراري ده صاحبنا اتطرد من مصر في 56، وهو اللي اخترع الطيارة من غير طيار، اللي تروح للويف وتشوف وتصور. ودي حصلت بعد حرب يوم كيبور، لما تساهل هنا عرف ان لازم حاجة زي كده عشان يقدر يقاوم بالحرب. طلبوا منه دور لنا على اي حاجة تقدر تصور العدو، فهو فكر، وهو اللي الجائزة جات له، هو جائزة إسرائيل. يعني ده يهودي مصري. يبقى مين اللي خسر هنا؟ مين خسر؟ مصر خسرته.
العيشه عايزه اقول لك كانت حلوه خالص، ما كانش في سوء تفاهم يوم واحد. كانوا بالليل كلهم يقعدوا ويا بعض كلنا، وكنا نطلع مع امي على السطوح وتجيب يا نعيمه تعالي، يا اميمه تعالي، يا ست سيده. كلهم كانوا يقعدوا كده، ما كانش في وقتها تلفزيون وحته راديو، كان ما يحبوش بس الغنوات العربي بتاع عبد الحليم فريده ام كلثوم وده. كانوا يقعدوا بقى ويتكلموا ويتحدثوا كلهم ويا بعض. ما فيش حاجه اسمها ذات يهود مسلم، لا كلنا كنا اولاد ادم حواء، كلنا نامن بربنا، كلنا كنا نحب بعض قوي قوي. يوم 14 مايو 1948 يوم إقامة دولة إسرائيل. الساعة 12 بعد نص الليل هجموا كده على بيتنا في مصر 10 ضباط مصريين، وفتشوا في البيت، مش عارفة كانوا بيدوروا على إيه، كان عمري 10 سنين في وقتها، وفتحوا الدواليب، فتحوا كله، ما لقوش حاجة ومشيوا. عملوا الحكاية هي لعمي، كان ساكن فوق، كنا ساكنين فيلا جنينة هايلة كلها ياسمين، والضباط برضو عملوا الحكاية نفسها لعمي فوق، برضو ما لقوش حاجة، لكن أخدوه السجن، قالوا له أنت صهيوني. وتاني يوم الصبح وضعوا إيدهم على المطبعة، مطبعة بابايا أبويا مع 2 أخواته، وأخدوا وضعوا إيدهم على المطبعة من أكبر المطابع في القاهرة. حسيت نفسي زعلانة جدا، لكن الحياة كملت كأنه ولا حاجة. وعمي 1.5 سنة في السجن، وأبويا من غير شغل، أخدوا المطبعة كلها. فبعد 1.5 سنة اجوا لبابايا وقالوا له شوف انت اخوك هتلاقيه في الباخرة، احنا طاردينه من مصر خالص، وإذا كان عايز تشوفه هتلاقيه في كذا يوم في كذا ساعة في اسكندرية، وتفضلوا. يعني اكتر من كده بقى، يعني تفضلوا من غير مطرود زي ما يقولوا المصريين. لكن لما وصلنا فرنسا دخلونا مطرح لاجئين، أوضة قد دي فيها 3 عائلات، كل عائلة حيطة. يعني كنا احنا 6 اخوات، عندي 6 صبيان اخوات وبابا وماما وانا، حطوا لنا 9 سراير كده على الحيطة، وهي دي بيتكم. ولسه في اسرائيل مش قادرين ياخدونا علشان لسه ما عندهمش حتى خيم، ما كانش في مطرح في سنتها 1950، ومستنيين كده في فرنسا. لكن فرنسا ما تقدرش تاخدنا، احنا مش فرنسيين، احنا من غير جنسية خالص. فبعد كذا اشهر اجوا من السخنوطة يوديت، يعني الجويش اجنسي، يقولوا لبابايا اسمع انت دلوقتي تقدر تروح مع اولادك اسرائيل. قال لهم لا، انا بديت اشتغل هنا في مارسي، ولقى مطبعة عايزوا يعني عارفينه راجل يعرف الشغل، فأخدوه. قال لهم أنا هسيب الخيم دي، المطارح اللي احنا فيها دلوقتي، الكامب أنا هسيبه، هاخد عيالي وهنسكن في مارسي، ومش عايزة أروح إسرائيل. لكن أمي بقى خافت، قالت هنقعد في فرنسا، علشان واحنا خارجين كده مرة من المحنية من الكامب، عيال عمرهم زينا انا واخواتي الصغيرين، قالوا لنا بالفرنساوي سال جويف، يعني يهود وسخين. اسرائيل ايه دي كانت مطرح لاجئين وخيمه، حطونا في اسخم، يعني كنا في اوضه بقينا في خيمه كبيره. لكن كان سنتها كان برد جدا، في ديسمبر 1950 دي معروفه في اسرائيل، كان برد وتلج. وفي وسط الليل الخيمة طارت من علينا كده، والنطر علينا وعلى على السراي. لكن أمي زي ما قلت هي كانت ست يعني جامدة، وهي اللي قالت لنا طول الوقت، ادت لنا يعني الفرصة، قالت لنا احنا هنرجع نبقى زي ما كنا. كلنا اشتغلنا، وبابا علشان يعرف لغات بقى اشتغل في اوتيل، في الوقت كان بالليل في الريسبشن،
وكان راجل عظيم ويعرف لغات، فبقى مدير الريسبشن كله في الاوتيل يعني، علشان لكل مجتهد نصيب كده. كانت امي تقول لنا. أنا بنقول دغري لازم يبقى سلام. من الناحية التانية في أبا وأم وولد، هو كمان لازم يعيش، هو لازم يفهم مني أنا عاوز إيه، أنا كمان عاوز نعيش. إحنا لازم نعيش مع بعض، لازم. عندي بنت بتشتغل هنا، مش بتشتغل إيه مع استي بتاعتي، هي بتساعدها. كده لازم يكون كل العالم كده، نحن لازم كلنا نبقى كده. شوف لو في سلام كل العالم وردة. هو قال זה פתגם הודי. لو رماك لك طوبة ارمي له وردة، بس مش بالفأس، بس وردة. اللي هيجيب السلام، شوف الناس الفقراء وعايشين في الفقر وعايشين في الكره، مش ممكن يحصل فيهم سلام، مش ممكن. السلام هيحصل لما تبقى محبة وتفاهم، وتقدر انت تقبل اللي غيرك، حد غيرك، شكله غيرك، شكله حاجة تانية، وتفكيره غير تفكيرك. لما هتقدر تتعرف بيه هتحبه. اصل يقولوا عشان تحب حد لازم تعرفه، زي ما يقولوا to know him is to love him. لما هتعرف حد هتعرفه هتحبه. المحبة هي اللي هتجيب السلام، مش الكره. بس دلوقتي احنا هنتكلم فيلوزوفيا. يمكن انا غلطان، لكن انا بنفكر اللي الناس دي جام عندنا، جام عندهم، لازم يفكروا في هناك وهناك هناك في أخ وهنا في أخ، وهنا في ولد وهناك في ولد، وإحنا بالنص. עם השיר גמיל גמל מלוש מסל. כולתור, ששרה את אינטרומרי. יש את עימת חמדי, יש את פריד שאוקי, יש את לילה מורד. נג'יב מחפוז, הסופר, שהוא חתן פרס נובל. עומר שריף, שנפטר לאחרונה, אבל אני זוכרת אותו כגבר שרמנטי, יפה תואר. כל יום שישי היה לנו מנהג קבוע שהיינו בשעה 5:30 יושבים מול הטלוויזיה, כל המשפחה מתאספת ורואים סרט מצוין. חביבי עיני טאנה, ינחל עיני טאנה. העם בישראל מאוד רוצה את המשך הקשר והידידות עם העם המצרי. שהיחסים הטובים יישמרו. איחנה, וידי סלאם בכל העולם. מה שאני אוהבת בעם המצרי זה האינפיתח, הפתיחות שלו. נביא שלום למזרח התיכון ביחד. אנחנו נבוא לבקר אתכם, ואתם תבואו לבקר אותנו, כי אין כמו מראה עיניים לקרב לבבות. אני יודעת בוודאות מוחלטת שיש במצרים אימא, שהיא בעצם בדיוק כמוני, ואני מזמינה אותה לבוא אליי הביתה.
اتفائلوا بالخير هتلاقوه، والعمر لو يجري الحقوه، وسدوا باب ما فيهوش امل مش اي حد تصدقوه. يعني طول ما وشوشكوا سمحة، ناس بتظلم ناس مسامحة، اللي عاش على راسه بطحة هو ده اللي استغربوه، اللي لسه ما جاش نصيبه بكرة يبقى معاه حبيبه، واللي سابك عادي سيبه، والفراق استعجلوه. قوم وعدي الصعب، قوم يوم هتضحك لك ويوم تمشي عكس معاك وعادي، ما الحياة دي يوم ويوم. فضي قلبك من الهموم تكسب الدنيا دي، يعني طول ما وشوشكوا سمحة، ناس بتظلم ناس مسامحة، اللي عاش على راسه بطحة هو ده اللي استغربوه، اللي لسه ما جاش نصيبه بكرة يبقى معاه حبيب، واللي سابك عادي سيبه، والفراق استعجلوه. انت شايل هم ليه؟ كل شيء مقدور عليه، اللي راح منك مسيره ويجي غيره ترضى بيه، واللي فهم الدنيا دي شالها من تفكيره. انت شايل هم ليه؟ كل شيء مقدور عليه، اللي راح منك مسيره ويجي غيره ترضى بيه، واللي فهم الدنيا دي شالها من تفكيره، اللي ربه كبير وستر مستحيل تكسر بخاطر، كل عبده ليه دفاتره، له ملايكة مأيدين، لو مشينا بحسن نية كله يسلم من الأذية، عايشوا حبة بإنسانية، مين بياخد رزق مين؟ أنا نحب القهوة، بنحب القهوة مش حلوة، بنشرب قهوة. بعد ربع ساعة القهوة دي بتدي كمان نقطتين 3، أنا أهو بيفضل دايما نقطة صغيرة، النقطة صغيرة دي هي تبقى السلام.